شحال من appel ولا demande من formulaire جاك شهر اللي فات من عند des prospects qualifiés اللي لقاوك وكونتاكتاوك هما الاولين، ماشي انت اللي حوست عليهم وسييت تجري موراهم باش يديروا لك rendez-vous مع responsable. اذا كان هاد ال chiffre zéro ولا قريب لل zéro، ماشي parce que la prestation تاعك ماشي مليح، بصح parce que vraiment ما عندكش un système اللي يحطك قدام الناس صح le moment اللي يلزم. قادر تكون déjà سييت تخدم مع agence digitale عطاو لك rapport كل شهر فيه ال reach، فيه l'impression، فيه l'engagement، بصح est-ce que هاد les chiffres قالوا لك شحال كاين من lead qualifié اللي يستاهل vraiment يكون client؟ هذه هي la piste اللي راهي ناقصه. Un système تاع la génération de prospects ما يتحسبش ب les impressions، يتحسب ب les conversations qualifiées اللي جاو ليك مع des décideurs اللي عندهم ال budget، عندهم ال besoin réel، وعندهم l'autorité باش يقولوا ايه. وهذا ال système اللي حيبدل ال business تاعك ويخليه يسكايلي هو اللي مختصة به شهراتي، شركة spécialisée في la génération de prospects في الجزائر. حنا ما نديروش sponsor برك، حنا نبنيو ال système اللي يخلي les prospects qualifiés هما اللي يجوا لك، ماشي انت اللي تروح تجري موراه. اذا راك تشوف ال business تاعك راهو واجد باش ينفيستي في système كيما هذا، ما عليك غير تعمر لي ال formulaire اللي راهو لتحت، قول لي شنو هو ال type تاع ال business تاعك، وشنو هما المشاكل اللي عندك، وشنو هو الهدف ديالك، وحنوريو لك exactement كيفاش راح نبنيو لك هذا ال système وكيفاش راح يرجع ال business تاعك من على 6 شهور. سلام.